هل فكرت يوماً فيما إذا كان بإمكان روبوت أن يقوم بعملك؟ أو ما هي المهن التي قد تقضي عليها الذكاء الاصطناعي في المستقبل؟ اليوم سأشارككم 10 دروس عميقة من كتاب داريل إم ويست The Future of Work، والتي تشكل مستقبل عالم الأعمال. يشرح هذا الكتاب كيف تقوم التكنولوجيا بتحويل بيئة العمل، وأي المهن معرضة للخطر، وكيف يجب أن نستعد لهذه التغييرات. إذا كنت ترغب في أن تكون متقدماً بخطوة في مستقبل العمل وتأمين مسارك الوظيفي والاستفادة من الفرص الجديدة، فإن هذا الفيديو مخصص لك. دعونا نبدأ معاً هذه الرحلة المثيرة. 1. كيف تغير الروبوتات والذكاء الاصطناعي القوى العاملة؟ الروبوتات والذكاء الاصطناعي لم تعد موجودة فقط في المصانع، بل أصبحت الآن في المكاتب والمستشفيات وحتى في منازلنا. يقول داريل إم ويست إن هذه التقنيات تتولى المهام الروتينية والمتكررة. على سبيل المثال، في مستودعات أمازون تقوم آلاف الروبوتات بتحضير الطلبات. بينما يزيد هذا من كفاءة الشركات، فإنه يعني أيضاً فقدان الكثير من الناس لوظائفهم. إذن، هل وظيفتك روتينية؟ إذا كانت كذلك، كيف يمكنك الاستعداد لهذا التغيير؟ ما هي المهارات التي يمكنك تطويرها لتضمن أمانك؟ 2. الجانب المظلم للأتمتة، فقدان الوظائف والآثار الاجتماعية. الأتمتة تزيد من الكفاءة، ولكنها تقضي أيضاً على العديد من الوظائف، خاصة الوظائف ذات المهارات المنخفضة، معرضة لخطر كبير. يتوقع الكتاب أن الأتمتة ستؤثر على ملايين الوظائف خلال 20 عاماً القادمة. على سبيل المثال، العاملين في الصرافين، السائقين، وحتى بعض موظفي المكاتب هم من بين الفئات الأكثر تأثراً بهذا التغيير. إذن، كيف يمكنك أن تبقي نفسك آمناً في هذه الحالة؟ ما هي المهارات التي يمكنك تطويرها للتكيف مع هذا التغيير؟ يؤكد داريل إم ويست على أن التعلم المستمر واكتساب مهارات جديدة أمر بالغ الأهمية في هذه العملية. 3. ظهور مهن جديدة، فرص المستقبل. على الرغم من اختفاء بعض المهن، إلا أن فرصاً جديدة تظهر أيضاً. على سبيل المثال، مهن مثل خبراء الذكاء الاصطناعي، علماء البيانات، خبراء الأمن السيبراني، ومهندسي الروبوتات تنمو بسرعة. يقول داريل إم ويست إن التكيف مع هذه المهن الجديدة هو مفتاح النجاح في المستقبل. إذن، كيف يمكنك توجيه نفسك نحو هذه المهن الجديدة؟ في أي مجالات يمكنك تطوير نفسك لاغتنام هذه الفرص؟ على سبيل المثال، تعلم البرمجة أو اكتساب معرفة أساسية عن الذكاء الاصطناعي يمكن أن يعدك لهذا العالم الجديد. 4. حان الوقت لتحديث مهاراتك، كفاءات المستقبل. في المستقبل ستكون المهارات التقنية بنفس أهمية الإبداع، التفكير النقدي، الذكاء العاطفي، ومهارات التواصل. يسلط داريل إم ويست الضوء على أهمية التعلم المستمر وتطوير الذات. على سبيل المثال، تعلم البرمجة، اكتساب معرفة عن الذكاء الاصطناعي، أو تعلم لغة جديدة يمكن أن يمنحك الأفضلية. إذن، ما هي المهارات التي يمكنك البدء في تعلمها اليوم؟ ما هي منصات التعلم عبر الإنترنت التي يمكنك الاستفادة منها؟ منصات مثل كورسيرا، يوديمي، أو لينكد إن ليرنينج يمكن أن ترشدك في هذه العملية. 5. العمل عن بعد ونماذج العمل المرنة، الوضع الطبيعي الجديد. جائحة كورونا عجلت من العمل عن بعد، وهذا الاتجاه موجود ليبقى. يقول داريل إم ويست إن المكاتب لن تختفي تماماً في المستقبل، ولكن النماذج الهجينة ستصبح شائعة. على سبيل المثال، العديد من الشركات لم تعد تطلب من الموظفين الحضور إلى المكتب، وهذا يعني المزيد من المرونة للعاملين. إذن، كيف يمكنك التكيف مع نموذج العمل المرن هذا؟ كيف يمكنك زيادة إنتاجيتك أثناء العمل من المنزل؟ على سبيل المثال، استخدام تقنيات إدارة الوقت يمكن أن يساعدك في الحفاظ على التوازن بين العمل والحياة الشخصية. 6. الذكاء الاصطناعي والقضايا الأخلاقية. الذكاء الاصطناعي يجلب العديد من الفوائد، ولكنه يثير أيضاً مخاوف أخلاقية. على سبيل المثال، اتخاذ القرارات المتحيزة من قبل الخوارزميات أو خلق ظلم في عمليات التسريح هي مواضيع نقاش. يناقش داريل إم ويست كيف يمكن حل هذه المشكلات، وكيف يمكن استخدام الذكاء الاصطناعي بشكل أكثر عدلاً. إذن، ما رأيك في هذه القضايا الأخلاقية؟ ما الذي يمكن فعله لضمان استخدام الذكاء الاصطناعي بشكل أكثر عدلاً؟ على سبيل المثال، الخوارزميات الشفافة والمبادئ التوجيهية الأخلاقية يمكن أن تساعد في معالجة هذه المشكلات. 7. اقتصاد العمل الحر والعمل المستقل، المرونة أم انعدام الأمان.
اقتصاد العمل الحر أو نماذج العمل المستقل يتوسع بسرعة. منصات مثل أوبر وإير بي إم بي هي رواد هذا الاتجاه. يقول داريل إم ويست إن هذا النموذج يوفر المرونة، ولكنه يجلب أيضاً ظروف عمل غير آمنة. على سبيل المثال، قد يفتقر العاملون المستقلون إلى المزايا الاجتماعية. إذن، كيف تقيم مزايا وعيوب هذا النموذج؟ ما هي المهارات التي تحتاجها لتحقيق النجاح في اقتصاد العمل الحر؟ على سبيل المثال، مهارات إدارة الوقت، التسويق، وبناء الشبكات يمكن أن تساعدك في هذه العملية. 8. مستقبل نظام التعليم. التعلم مدى الحياة. في المستقبل ستخضع أنظمة التعليم لتحول كبير. يؤكد داريل إم ويست على أهمية التعلم مدى الحياة ومنصات التعليم عبر الإنترنت. على سبيل المثال، منصات مثل كورسيرا ويوديمي توفر فرصاً رائعة لتعلم مهارات جديدة. إذن، ما هي منصات التعلم عبر الإنترنت التي يمكنك استخدامها؟ ما هي المهارات التي يمكنك تعلمها لتأمين مسارك الوظيفي؟ على سبيل المثال، يمكنك تطوير نفسك في مجالات مثل الذكاء الاصطناعي، تحليل البيانات، أو التسويق الرقمي. 9. التوازن بين العمل والحياة الشخصية. التعامل مع التكنولوجيا. التكنولوجيا تزيل الحدود بين العمل والحياة الشخصية. يقول داريل إم ويست إن سوء استخدام هذا يمكن أن يؤدي إلى الإرهاق. على سبيل المثال، التواجد الدائم يمكن أن يزيد من مستويات التوتر. إذن، كيف يمكنك الحفاظ على التوازن بين العمل والحياة الشخصية؟ على سبيل المثال، تحديد ساعات عمل محددة والقيام بفترة راحة من التكنولوجيا يمكن أن يساعدك في الحفاظ على هذا التوازن. 10. الاستعداد للمستقبل. استراتيجيات شخصية. للتحضير لمستقبل العمل، من الضروري تطوير استراتيجية شخصية. يؤكد داريل إم ويست على أهمية تحديث نفسك باستمرار، والتكيف مع التقنيات الجديدة، والتفكير بمرونة. على سبيل المثال، اكتساب معرفة أساسية عن الذكاء الاصطناعي أو تعلم لغة جديدة يمكن أن يمنحك الأفضلية. إذن، ما هي الخطوات التي يمكنك اتخاذها للاستعداد للمستقبل؟ ما هي المهارات التي يمكنك تعلمها لتأمين مسارك الوظيفي؟ على سبيل المثال، بدء برنامج شهادة أو العثور على مرشد يمكن أن يرشدك في هذه العملية. الخاتمة. ها هي 10 دروس عميقة من كتاب مستقبل العمل التي تشكل مستقبل عالم الأعمال. هذه الدروس توضح كيف تقوم التكنولوجيا بتحويل بيئة العمل، وأي المهن معرضة للخطر، وكيف يجب أن نستعد لهذه التغييرات. إذن، أي من هذه الدروس ستطبقها في حياتك اليوم؟ ما هي الخطوات التي يمكنك اتخاذها لتكون متقدماً في مستقبل العمل؟ شارك في التعليقات. إذا كانت هذه الفيديو ذات قيمة لك، لا تنسى الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في قناتي. أراك في الفيديو القادم. اعتني بنفسك.